اللهم صل على محمد وآل محمد. توفر هذا الكشمير التركي، شوفوا هذا كله كشمير تركي، كله كشمير تركي. هذا العلاقة قاعد تنباع بالشورجة ب75، ب72 اليوم، ب72 عرض 3 ايام فقط، 72. طلعت تقريبا القطعة ب3.5، يعني 3,550 هيك شيء، فشي بسيط. بس علاقة الوان جديدة، تشكيلات جديدة يوم قاصينها. شوفوا تشكيلات كلش حلوة مرتبة، كلش راقية. اهو الوان جديدة، هسه انا راح اصور لكم اياهن وراح انشر لكم اياهن. فشي كلش حلو. اللي يريد يحجز خليه يحجز بسرعة، اللي يريد يشتغل خليه يشتغل، لان الحمد لله رزق القماش. لو حتى يعني ما عندك شيء وتريد مثلا بس هيك تجيبهن وحتى ما تربح بيهن يروح الركض، تريد تبيعهن ب 4000 يروح الركض. الوان جديدة حلوة تبيعهن هيك على الجيارين هم تخلص. فشي كلش حلو.